والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وصحبه. بداية الله يخليكم اللي توحش صاحب الجلالة يرفع يده معايا. تحية إجلال، تحية إجلال وتقدير لصاحب الجلالة، هو أول مدعم لذوي الاحتياجات الخاصة، فالله يطول لنا في عمره. عاش الملك. أنا بغيت نستغل حق هذا وجود كلمة الموجود هنا ونقول له يا صاحب الجلالة حنا توحشناك في وجهه، خصنا تجينا عما قريب، الله يجيب بينا بخير ان شاء الله. نبغي نحيي واحد التحية عاوتاني كذلك تعطيني وقتها، تحية كبيرة. حاجة تفضلي معايا، حتى هذه ثاني زيارة عندي هنا، كنت زرت المرة الفايتة اللي جاو الأبطال ديالنا، هذه المرة الثانية، المرة الفايتة ما كاينش حضور كثير، تبارك الله اليوم الحضور غفير. سمحوا لي نيابة على المجتمع الوجدي نقبل الراس ديال هذه السيدة هذه اللي كتقضي الوليدات ديالنا في العام الجديد، تبارك الله. حديديه في الطيبوبه ديالها، حديديه بالحنان اللي عندها، راه هاد الوليدات هادي كتعامل معاهم كانهم وليداتها. قلتها مرارا وتكرارا، العمل الجمعوي والعمل الخيري اذا ما كانتش فيه المراة ما كينجحش، والله ما كينجح. أنا أعطيكم مثال على ذلك. كنا جايين هنا أنا والحاجة بديعة فيلالي، وقالت لي واحد الكلمة، قالت لي ما نمشيوش عند الأبطال اللي بيدينا خاويين، خصنا نديو معاهم هدية، وجابت معانا ومشينا قلنا لها واحد الهدية في المستوى، حقا كنحييو الحاجة بديعة، تبارك الله عليك. هذه الهدية عبارة عن لوحات ذكية وهواتف ذكية. إذا نشكر الحاجة على المجهودات ديالها. تحية للأم الوجدية. تحية 50,000 مرة للأم الوجدية اللي عندها وليدات ذوي الاحتياجات الخاصة. مشاعر كثيرة كما قلت الأحباب الكرام، مشاعر كثيرة كتخرجني الآن، ولكن نقول لكم المرأة الوجدية كانت دائما حاضرة وستكون دائما، وحنا نتمناو من هذا الحضور هذا الكريم يطلعوا لنا نساء بحال المرأة اللي كانت عندنا، كانت كتدافع على مدينة وجدة الله يرحمها، هي زليخة الناصري. غادي نعول عليكم هنا غادي يخرجوا نساء. أنا على يقين أن منكم غادي يخرجوا نساء اللي غادي يدافعوا على هذه المدينة، وغادي يدافعوا على الشباب ديالها، وغادي يحيدوا المشاكل ديال الفقر اللي كاين في هذه المدينة هذه، وان شاء الله غادي نوجدوا جميع التعاون ديال الجميع، نحاولوا نوجدوا فرص الشغل للشباب ديالنا والوليدات ديالنا، ونحاربوا اسباب الفقر في هذه المدينة. تبارك الله عليكم. انا. اللي هي حق. من نهار اللي عرفت هاد السيدة من 2010 الى 2016 حتى كتجي داخله عليا على غفلة، يدها مبسوطة، تشوف كاع الوليدات كاملين، تشوف جميع المرافق، تشوف جميع الاقسام، دير زيارة دائما محسنة في الخفاء. جزاها الله خيرا، كنشكرها جزيل الشكر، وما عمرها ما نسات الحاجة القادمة، عمرها ما نسات هاد الوليدات. كتدخل وفين ما عيطت عليها في التليفون كنقول لها انا في الجمعية حاصله شي حاجة، كتقول لي نسهلها، الله يسهل عليها كل ما صار. شكرا.